السلام عليكم ورحمة الله البنات. اليوم غادي نديرو معكم بيتزا كوم بان كاسيرو بالخبز تاع بينشوس هنا في اسبانيا. كما راكم تشوفوا معنا ها هو التقديم. يلا معايا البنات مع المقادير. اولا ميس اموريس، السلام عليكم البنات. اليوم عشاء مودر. عندك دي باغيت كوم صح. حنا هادو ميدياس براس تاع بينشوس هنا في اسبانيا نستعملوهم بزاف، دونك بقاو في الدار. دونك غادي نديروهم هادو دي ميني بيتزا كوم دي ميني بيتزا. كيما راكم تشوفوا معايا البنات هنايا عندكم ميني باغيت كوم صا حليناها اون دو هكا. كيما راكم تشوفوا معايا البنات حليناها هكا. غادي نديروها بينشوس و بيتزا. بيتزا سي فاسيل ا فير. عندي هنايا طوماطي كاسيرو، عندي طوماطي فريتو، tomate casero naturel, tomate naturel préparé spécialement pour les pizzas. فيه هنايا les oignons، فيه اوريغانو، فيه les herbes de France. les herbes de Provence كما كتشوفوا معايا. ها هي طماطم، اتون، طونه، اسيتوناس نيغرا، زيتون اسود. وهنايا عندي 4 كيسوس 4 فروماج شيدار و ايمنتال اسوا. بون برومييرمون هاي نديرو لا طوماط تاعنا. سي فيت في بور لي زونفون داك السخانه. هاد الايامات سخانه رانا في الصيف. بون حاجه فيت في نديرو لهم طوماطي. انا غادي نوريكم وحده ولا زوج. لوس طوماطي سا سي فاسيل ا فير، وان بليس سي بنينه. جربتها انا للدراري لوس نينيوس لي زونفون عجبتهم بزاف، سي بور سا عاودتها. كيما راكم تشوفوا معايا كيما هكا. نزيدو نبوغ دي اتون، طونه، así así más o menos y así. نتوما تقدروا ديروا بالمقادير اللي عندكم في الدار. دي شامبينيون، فلفل اخضر ودوك الاحمر تاني تقدروا ديروهم، تقدروا ديروهم. تقدروا ديروا على كريم، على كريم، كريمه دي كوسينار، ناتا لا كريم ليكيد. تقدروا ديروها افيك لي فروماج، افيك سالمون صومون. هنايا نديرو الفرomاج تاعنا اسي اي اسي ياسي با ديكورار ديكور وناسيتو ناسي يدراسي. كيما قلت لكم انا البنات ديروا اللي عندكم في الدار. انا درتها بالطونه، نتوما تقدروا ديروا حاجه واحده اخرى. تقدروا ديروها بلا كريم بلانش وديروا معاها بولي، دجاج ولا فيون داشي ولا كو لي ليغوم خضر اسي ياسي. ونكملوا هالطريقه هكا حتى نكملوا كل شيء. وانايا ديجا درت الفرن تاعي يحمى على 180 درجه ونخلوه الوقت الكافي. دي 10 مينوتوس ولا 15 مينوتوس، 10 مينوت ولا 15 مينوت، سا ديبون على حسب ديجا خاطر كلشي راه طايب معنا. حنايا نديرو غير الفرomاج تاعنا يذوب شويه، يتقرمش شويه ونخرجوه اسي اسي ماسو مناس اسي. ونعاودو الطريقه كما درنا في الاول اسي ياسي ياسي اسيتوناس ياسي. غادي نكمل بنات معكم الطريقه ونكمل كاع الطريقه ونعاود نولي معكم. راكم تشوفوا بنات هاني وليت معكم. نكملوها على هاد الطريقه ياسي ياسي ياسي. احشا تشامبا فيت في. هاني وليت معكم. نكملوها على هاد الطريقه ياسي ياسي ياسي. احشا تشامبا فيت في ياسي. وحنا هاد لوس بينشوس، هاد الخبز تاع البينشوس هنا في اسبانيا نديروه لو بتي داج، نقهوو به بزاف، نعمروه بالطونه والمايونيز ولي زونشوا، ولا نديرو فيه دي بتي ساندويتش. نديرو فيهم طوماطي دي طوماط، ونديرو فيه سلطه سالاد فير واتون
وهويفو فريتو وهويفو فريتو. وطامبيان تاني نقدروا نديروه بال تورتيه فرانسيسا، اومليت فرانسيز دي سبيناكاس تاع لي زيبينار، تاني تمشى تري بيان هنايا في اسبانيا. دونك حنا هاد الخبز ما نستغنوش عليه هنا في اسبانيا، عندنا كل يوم. ديجا يتباع في السوبر مارشي، هذا يتباع غير في السوبر مارشي ميركادونا. ايوغ ما تقدوش تلاقوه لا في ايروسكي لا في ليدل لا في الديا، يعني نقول بارتي. ميركادونا هي لا ميخور اوبسيون Bueno, Ana, nos hemos terminado eso, el queso, así, y así, para todas. Bueno, Ana, nos hemos terminado eso, el queso, así, y así, كما قلت لكم انا ديجا الفوغ راهي حمى، راهي سخن. سمحونا كاين شي متتبعين ما يفهموش الدارجه تاعنا الجزائريه ولا الاسبانيول. لا نفهموا المصريين ونفهموا كل شيء، لازم هما تاني يفهمونا كيما احنا نفهموهم هما يفهمونا. بون انتوكا كنا خاوه كاع كيف ولا ديكوراسيون ولا زيتون هاسي. ما تنسوش البنات تخلونا لي كومونتير حاجه في خاطر 10 مينوت او 10 مينوت كيما هكا نعاودو نديروها ونولي معاكم نوريكم لوس ريسولتادوس. كيما راكم تشوفوا البنات هنا خرجناها من الفوق، هذا هو الشكل تاعها النهائي. لو فرomاج داب تحمرت شويه من الكوتي، دونك سي بخي. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه البنات، وما تنسوش تدعمونا بلي لايك. بالصحه والراحه. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم ستعجبكم.